على خيار يلعن روحك يا بشار. لازم ترتيب 25 بشار يا خنزير. اهلا وسهلا عمي، شو بدك يا عمي؟ بدي كيلو خيار. شوي يا عمي، وين كان مخبي جدك؟ ما بتروح يا عمي. هاي صورة حافظ اسد، ما بتروح يا عمي، كروكبة ما بتروح يا عمي، روح الله يبعث لعن روحه. الله يبعث لك. يلا على الفجل بشار يا عجل. روح هيك هون. يلا على الجرجير بشار يا خنزير. اهلا وسهلا عمي. السلام عليكم. سلام. اهلا وسهلا، تفضل. يلا على الجلاب بشار بن الكلاب. اهلا وسهلا عمي. اهلا وسهلا يا عمي. يا عمي ما بتروح، خلص ما بتروح، الله يبعث لك. خلص خذ هاي ببلاش، هاي عليها صورة حافظ اسد، ما بتروح معي. لانه هذا الخنزير ابن خنزير. وين كان مخبيها جدك؟ كان مخبيها من مش بعرف من وين. خلص خذ هاي ببلاش، روح يا عمي، الله معك، الله معك يا عمي، اهلا وسهلا. يلا على الخيار. شو يا عمي؟ يعطيك السوس. يلا على الجلاب بشار بن الكلاب. اهلا وسهلا عمي.